الحمد لله كفى وسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد. رئيس هذه الجلسة الافتتاحية للنادي العربي الأستاذ المفتي محمد راشد الندوي حفظه الله ورعاه، والأستاذة رافعة ومهزبي، والأساتذات الأخرى اللاتي يقومن في هذه المدرسة بتدريس وخدمات علمية، هذا من الفرح والبهجة والسرور. الله سبحانه وتعالى وفقنا وتقبلنا بهذا العمل لهذا العمل، واختارنا واصطفانا واصطبانا لأن نتلقى هذه اللغة العربية البائسة في الأيام الأخيرة. لا نجد هناك مدارس كثيرة تهتم بعقد النادي العربي إلا في عدة مدارس، ولا أعلم كثيرا من المدارس وكثيرا من العلماء الذين يحتفلون بهذه الجهة المهمة، وهي عقد النادي العربي. أيتها الطالبات، أنتن تعلمن نحن نتعلم كثيرا من اللغات العربية الأردية، الإنجليزية، الهندية، وهلم جرا، ونحن أيضا نتعلم اللغة العربية في الصف. ولكن هذا من الأسف والعجب، نحن نخطب في لغة أردية، ونحن نخطب في لغة إنجليزية، ونحن نخطب في لغة هندية، فلماذا لا نستطيع ولماذا لا نحتفل ولماذا لا نهتم بأن نخطب في لغة عربية؟ ألا تعلمون أو ألا تعلمن أن اللغة العربية هي أهم اللغات وأعظم اللغات قدرا؟ تعلمنا أم لا؟ نعم. رغم ذلك إن مسؤولي المدارس العربية إنهم لا يحتفلون بعقد النادي العربي. هذا من العجب. طلاب المدارس إنهم يخطبون في لغة أردية بعد المغرب، ولكن هذا من الأسف إنهم لا يتوجهون إلى هذه الجهة المهمة ولا يعطفون أنظارهم إلى عقد حفلة النادي العربي. ماذا؟ ايش؟ من هناك؟ لا بأس، اذهب. هناك حفلة جارية فلا يجوز لأي طالبة أن تخرج منها. نعم أيتها الطالبات، هناك كثير من الطالبات التي تتعلمن في الصف السنة الرابعة من الثانوية. نعم، يقال في
في لغة أردية عربي صوم. وما شاء الله أنتن قادرات على التعبير، أنتن قادرات على إنشاء الجمل في لغة عربية. ألستن قادرات؟ ألستن قادرات؟ نعم، أنتن قادرات على ترجمة الألفاظ الجمل الأردية إلى العربية. مثلا حينما أعطيكن الجملة الأردية، तुम क्या कर रही हो, वो कहाँ जा रहा है, मैं क्या कर रहा हूँ, वो क्या पढ़ रहा है, तुम लखनऊ में क्या करते हो. माशाअल्लाह أنتن قادرات على ترجمة هذه اللغة هذه الجمل الأردية إلى العربية. ألستن قادرات؟ نعم. فلماذا لا نعقد هذه الحفلة حفلة العربية؟ ما شاء الله، هذا من الفرح والسرور، ولله الفضل ولله الكرم ولله المنة ولله كل الشيء الذي تقبلنا لعقد حفلة النادي العربي. فقولوا آمين. نعم. أنتن من المجتبات، أنتن من المختارات، أنتن من اللاتي اختارهن الله سبحانه وتعالى لهذه اللغة العربية ولنشرها ولخدمتها. أنتن من اللاتي اختارهن الله سبحانه وتعالى لفهم القرآن الكريم. ما هو السبيل الذي تخترنا للوصول إلى القرآن الكريم؟ ما هو السبيل؟ ما هي اللغة التي تحتاج إليها لفهم القرآن الكريم؟ ما هي اللغة؟ نعم، ما هي اللغة التي تحتاجين إليها لفهم القرآن الكريم؟ بأي لغة نزل القرآن الكريم؟ نعم، في لغة عربية. القرآن الكريم نزل في لغة عربية. وأنتن تصلين الصلاة أم لا؟ تصلين الصلاة وأنتن تقولن الله أكبر في أي لغة؟ لماذا لا تقولن الله is great؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم جاء بهذه الصلاة في لغة عربية، لذلك أنتن تقولن الله أكبر، ثم تتلون القرآن الكريم في لغة عربية. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. وأنتن تتلون القرآن الكريم في لغة. لماذا لا تقولن praise be to Allah who is almighty and great and merciful? No. إن النبي صلى الله عليه وسلم أمر الأمة المحمدية بأن تصلي الصلاة في لغة عربية. ثم إنكن تركعن وتقولن الله أكبر سمع الله. ماذا تقولن؟ سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. في أي لغة؟ في لغة عربية. ثم ترفعن وتقولن ربنا لك الحمد أو سمع الله لمن حمده. ثم تسجدن. فماذا تقولن في السجدة؟ سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى في لغة عربية. يعني إنني أقول لكن أنتن تتلون القرآن الكريم في الصلاة من البداية إلى النهاية، ولا يجوز لكن أن تقول أي لفظ في لغة أردية. ومن يلفظ سواء من الرجل أو النساء
أي لفظ في لغة أردية فصلاته أو صلاتها باطلة، تفسد الصلاة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمرنا أن نتلو القرآن الكريم في الصلاة، والقرآن الكريم في لغة، فلماذا لا تخاطبنا هؤلاء الناس الذين يتلون القرآن الكريم ويصلين الصلاة ولا يتوجهن إلى تعلم اللغة العربية؟ قل لهن يا أيها الناس عليكم أن تلتحقوا بأي مدرسة وتعلموا اللغة العربية، لأن سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يقول: تعلموا اللغة العربية يا أيتها الأستاذة، يا أيتها الأستاذة. سيد حضرت عمر رضي الله تعالى عنه said: تعلموا اللغة العربية فإنها من الدين. Learn Arabic language. Learn Arabic language. This is order. Learn Arabic language. This is order. لماذا؟ Why? Because Arabic language part of religion. Part of religion. Part of iman. تعلموا اللغة العربية. Learn Arabic language لأنها من الدين. تعلموا اللغة العربية لأنها learn Arabic language لأن why? Because Arabic language is part of religion, يعني part of iman. This is order. Why are not? لماذا لا نتعلم اللغة العربية كما نحن نتعلم اللغة الإنجليزية، كما نحن نتعلم اللغة الأردية؟ جميع البلدان، جميع الوالدات، جميع الأولاد إنهم يبذلون أنظارهم وينفقون أموالهم في تعلم اللغة الإنجليزية، وإنهم يلتحقون ويدخلون في المدارس العصرية English medium and already spending rupees in learning English language. 500, 100, okay, 1,000. Why? Because they thought that English language is beautiful than Arabic language. But this thing is wrong. Arabic language is beautiful than English language. I don't deny. لا أنكر ألا تتعلمنا اللغة الإنجليزية، تعلمنا اللغة الإنجليزية، ولكن اللغة العربية أفضل اللغات. لغة القرآن تعلمنا أم لا؟ لغة الحديث تعلمنا أم لا؟ لذلك نحن نعقد الحفلة العربية تحت النادي العربي، وفوضت مسؤولية هذه الحفلة إلى أستاذكم المفتي راشد الندوي، الذي هو شاب فاضل، شاب تخرج في ندبة العلماء في هذه السنة. ما هي الميزات التي تتميز هذه اللغة العربية عن اللغات الأخرى؟ ما هي الميزات؟ الميزة الأولى ارتباطها بالوحي. اللغة العربية تتعلق بالوحي
القرآن نزل بالقرآن الكريم، القرآن نزل بلغة عربية. الميزة الثانية إنها لغة ثابتة وراسخة. اللغات قد تتغير، اللغات تتغير وتغيرت، ولكن اللغة العربية ثابتة على حالها. القرآن الكريم نزل قبل 14 عاما و46 سنة في زمن النبي صلى الله عليه وسلم. فلغة القرآن الكريم باقية، كانت الآن أيضا وستكون إن شاء الله باقية إلى يوم القيامة إن شاء الله. وبالعكس language of Shakespeare، لغة أو لسان شكسبير، يعني this is Arabic lecturer or author of Arabic Shakespeare. You listen? You know Shakespeare? Shakespeare language has been changed. قد تغيرت لغة شكسبير، ولكن لغة النبي صلى الله عليه وسلم ما تغيرت حتى الآن، وإن شاء الله ستكون إلى يوم القيامة إن شاء الله. إنها لغة راقية في التعبير، إنها لا تنفك عن الإسلام. حينما يحج أي إنسان ويؤم بيت الله المقدس فإنه لا يقول لله سبحانه وتعالى أي لفظ إلا في لغة عربية: لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لك. كل لفظ في لغة عربية. فالحاج لا يكون حاجا إلا أن يتكلم بلغة عربية. فلماذا لا نتوجه إلى اللغة العربية؟ إن شاء الله تحت النادي العربي نحن نستعد كل أسبوع ونحفظ الجمل العربية والخطب العربية لخطباء بارزين ممتازين متفوقين متفضلين، ثم نأتي هناك بكل استعداد ونقدم تلك الخطب في لغة عربية أمام الطالبات إن شاء الله. قولوا إن شاء الله. جزاكم الله. هل هناك أي طالبة أن تترجمن كل ما قلت أمامكم الآن في اللغة العربية، أن تترجمن إلى لغة أردية؟ هل هناك أي طالبة؟ هل هناك أي طالبة هناك؟ जो कुछ मैंने कहा है उर्दू में समझा दे सबको, 2 जुमलों में, 3 जुमलों में, 4 जुमलों में। नाम ताल माशाल्लाह। आइए, मैंने जो इतनी बातें कही क्या आप लोगों ने समझी? अगर किसी ने समझी है तो आइए हिम्मत कीजिए। ताल क्या क्या आपने समझा है? माशाअल्लाह, हिम्मत, तशरीफ लाइए। जी जी हाँ, जी हाँ। आप लोग लुकमा दीजिएगा, अगर ये उल्टा बोले तो आप लुकमा दीजिएगा, है ना? हाँ, जो मैंने उर्दू अरबी में बोला है कुछ ना कुछ ये अरबी में समझाने की कोशिश कर रही हैं। चलिए माशाअल्लाह। हाँ, उर्दू में जी। हमें अरबी ज़ुबान सीखना चाहिए, क्योंकि अरबी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान है और कुरान शरीफ भी अरबी में है और हम जो नमाज पढ़ते हैं वो भी अरबी में है। और जब हज करने के लिए जाते हैं तो हम अरबी नारा लगाते हैं।
ارے پیسہ ویسا ہے جی ماشاء اللہ. چلو 10 ٹکا 10 روپے انشاءاللہ سأعطيك انشاءاللہ 10 روپیہ انشاءاللہ. هل هناك کوئی اور بھی ہیں جو بتائیں کہ ہم نے سمجھا ہے؟ آپ نے سمجھائیے سمجھائیے. نہیں اس کے علاوہ سمجھائیے. کوئی اور ہیں جو کہیں ہم نے سمجھا ہے اس کے علاوہ سمجھائیں. 10 روپے ماشاءاللہ. 10 روپے کا انعام. پکوڑا مل جائے گا, قلم مل جائے گا. آپ سمجھائیں گے؟ آپ نے سمجھا؟ آپ نے سمجھا ہے؟ بولو. ہاں تو جی بولو, زور سے بولا کرو جی. ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, یہ سیکھنے کی عمر ہے, سیکھنا ہے. کوشش کریں گے کہ ہم سب انشاءاللہ بولیں بھی اور سیکھیں بھی انشاءاللہ. ٹھیک ہے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کون ہے بھی پریشان کیوں ہو رہے اتنا؟